Bonjour bonjour، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هنايا مع العشية خليت بناتي عند باباهم وهربنا انا واختي نشربوا قهيوه نطلعوا المخيخ ديالنا. حبطنا للامير عبد القادر، شربنا واحد القهيوه في واحد petit restaurant، يعني ماشي restaurant، salon de thé، يدير des sandwichs، des pizzas et tout. هاوليك وين جاي en face الامير عبد القادر، بلاصة تهبل. وكاين تاني كميل كبار من هذا ال côté تاني تيدير حاجة مليحة، mais هنايا تشوفي كلش dominer كاع la place تاع ليمير. كيما راني نقول لكم chaque fois راني نقسم معاكم وين نروح واش راني ندير. كان عندنا شغل في اوضة حبطنا فريناه، بعد خزرت فيا خزرت فيها قالت لي قهوة، قلت لها قهوة غير قدام الامير عبد القادر، نطلعوا المخ تاعنا الله الله، نعاودو ندخلو للدار صغارات. حبطنا غير انا وياها، البنات خليتهم عند باباهم في الدار. حبطنا شربنا واحد القهيوه، دوك تشوفوا يعني كيفاش. نوري لكم تاني même le menu تاع هذاك le petit resto، يعني salon de thé. اللي حابة تروح ولا حابة يعني تقعد قعدة هكذايا، بلاصة هايلة. هنايا في الدخلة كانت شغل خيمة، يديروا تختوخه يديروا كذا، انا ما نعرفش هاد البلاصة، mais هنا في هاد le petit restaurant مداريا ناكل هنايا، على بيها اللي راني نقول لكم بلاصة هايلة وانا نحبها بالبزاف هاد البلاصة. علاه تقعدي تشربي قهوة تاعك، dominer كلش، تشوفي كاع الناس والناس ما يشوفوكش parce que هم يكونوا لتحت ما يطلعوش راسهم باش يشوفوا. هاي ليك القهوة تاعنا، الله الله، واحد القهوة شحال بنينه شحال بنينه. وهنا كانت نقولوا 5 تاع العشية هكاك. شوفوا بلا موس، الله الله، ديك tarte au citron شحال بنينه، راني نشهي فيكم سمحوا لي. المهم اللي راهي حابطه وحابة تخرج ولا حاجة، هادو des idées، انا نحب هكذايا، اللي تحب هكا تاني تروح لهاد البلاصة، بلاصة هايلة familiale. ودوك كنا قاعدين، زادو جاو معانا deux jeunes filles كانوا قاعدين مورانا، قعدوا كلاو. دوك نوريكم يعني في المنيو في la fin تشوفوا واش عنده كاع يتيك هنايا. ماشي publicité، ما نعرفو ما يعرفني. كل ما نحبط للجزائر نروح انا وخواتاتي، لو كان خطره ولا زوج نشربوا قهوة لتم، ولا الطريق كي تجيبنا كي نحبطوا ساحة الشهداء نقضي ولا نجوزو من هنايا باش نديرو une pause، نحبسو هنا نشربوا قهوة، من بعد نكملوا طريقنا نطلعوا للغولف. و même كي كنت célibataire بكري تانيت، كنت كي نخبي هذيك زعما la bourse ولا نجو لهنا نشربوا قهوة ب tarte au citron ولا ب des crêpes ولا نقعدو نقصرو شوية هنا بعد نطلعوا للدار. على بها هاد البلاصة شغل امي يوليو لي عفايس تاع بكري، نتلاقى مع صحاباتي نقعدو نقصرو. وهنا كي كنا نشربو في القهيوه بدات تطلع واحد الريحة تاع جواز بطاطا بالحميصه، عبالك جواز بطاطا هاك كان يجوز على نيفي، parce que كاين سكان هنا باطيمه شغل واحد البنه. انا نشرب في القهوة وريحه الجواز بطاطا تطعطع. وقت كانت 5 5:30، sûrement الناس déjà كانوا بداو يطيبوا العشاء. ان شاء الله pourquoi pas كاش نهار نتلاقاو كاع عيتيك هنا نقصرو نفرحو نحو على قلبنا. شحال من وحده شغل تقول لي ماذا بيا نتلاقاك، ماذا بيا هكا، ماذا بيا كيما يقولوا. انا تن ماذا بيا معرفة الناس كنوز، ماشي داك يقول لك مشتاق معرفة. ايه مشتاقة معرفة مع بنات بلادي، معليش نقولها ونعاودها. معرفة الناس كنوز، كنز تعرفي الناس. واحد يعلم لك حاجة، واحد يعلم لك كلمة، واحد يعلم لك طريق، واحد يعلم لك كيفاش هذيك الحاجة كيفاش يديروها، une recette، حاجة اللي تتعلميها في هاد الدنيا مليحة. ما نعرفوا والو في هاد الدنيا. انا كل يوم راني نتعلم حاجة جديدة، كل يوم نشوف حاجة جديدة، واللي تعلمتها نزيد لها mise à jour، فيها mise à jour تاني نزيد نتعلم تاني. انا هاوليك le menu تاعو، عنده des pizzas pour 35000 بيتزا، ça va parce que هنا في الجزائر كلشي غالي، بيتزا الاخرانية راهي 50000. كانوا les sandwichs، les plats، كان كلش، ما حنا ما كناش ناويين ناكلو. خدينا juste des crêpes و une crêpe، une tarte au citron. شوفوا هنايا الدراهم تاعنا تاع بكري، الورق تاع بكري، شوفوا 10000، شوفوا 5000، 50 دينار شحال كبير، شوفوا ديك 100 دينار شحال كبيرة، الله يبارك. كانت هي بقيمتها وبقدرها، وكانت يعني كيفاش يقولوا ب la valeur ديالها. تدي ديك 10000 تاع بكري تقضي بها، دوكا والله غير امنوني ما تقضي والو. اللي راهي ناوية تحبط بشوية دراهم غير تزيد. parce que كلش راهو غالي. انا دوكا راني حبطت بدراهمين، حبطت voyage، حبطت vacances، نويت لها كيما يقولوا، الحمد لله. mais اللي عايشين هنا مساكن والله غير صعيبة، surtout باش تعرضي واحد ولا. على بها انا خوتي كي نروح ليهم ما نقولهمش راني جاية، نعيط juste باش نعرف اذا راهم في الدار ما خرجوش، parce que c'est pas donné à tout le monde اخاوتي، كلش راهو غالي. انا نروح عند خويا ولا عند اختي تعرضني باش دير لي عشا انايا بمليون ولا بعبيش بشحال انايا، ومن بعد تقعد بلاش، non انا ما نحملش. هاوليك وين كنا قاعدين الفوق، بلاصة تهبل هذه، juste كيما يقولوا قلتها لكم برك. اللي جاو للجزائر، شحال من وحده تقول لي كيفاش عجبك الحال في الجزائر؟ انا رحت ما عجبنيش الحال، je suis choquée، صراو لي عفايس، داروا لي des coups، داروا لي هكا. بكري مساكن الناس كانوا ينحوها من فمهم، يعطيوها لواحد يجي، اختك جات من الخارج ولا اخوك ولا وليد عمك ولا تعرضيه وديري. دوكا الناس ما يقدروش يعرضوا الفاكهة مساكن، ولاو يشوفوها c'est comme si une pharmacie، يشرو الناس الفاكهة كي يمرضوا. تدخلي ال supérette تقضي، تلقاي مساكن يرفدوا بربع boîtes yaourt، بثلاث boîtes yaourt، ال boîte yaourt 35 دينار، 40 دينار. كلش راهو غالي. الحليب ما كاش، لازم تشري هادوك les packs تاع الحليب، كونديا ولا صومام ولا les packs تاع الحليب 13 دينار، 15 دينار la boîte. تعرضي واحد على قهيوه برك، ها شوفي وشحال تخسري. alors يا حليل يا حليل، عذروا العبد مسكين اللي راهو في الجزائر، راني نشوف واش صاري. انا juste بك حبيت نحكي. هنا كي كنت نمشي رايحين la Grande Poste، هنا كان يديسيني في بيونا، ديسيناها très bien. ما ديسيناش غير بيونا، ديسينا plusieurs acteurs et actrices algériennes، يعني نقول لك خرجها تهبل. هنايا هاي ليك la Grande Poste، راهم مع les rénovations يسقموا فيها. الناس كانوا يشربوا في القهاوي تاني. هاد البلاصة هايله، كاش نهار نروح نشرب قهوة فيها، عجبتني بالبزاف. نشربوا قهوه، تقعدي راسك هنايا. شحال نحب هاد les places. وهاد ال fleuriste c'est le meilleur fleuriste في Alger، simple، من بكري هنا، يعجبني بالبزاف. كاين des fleuristes واو كيما يقولوا، ما تروحي تشري bouquet de fleurs حتى يخبطك ب 800 مليون، مليون و200، مليون ونص. non، انا مانيش من هذاك le genre، ما نرميش دراهمي à droite à gauche، نرميهم وين لازم الحال، وين الحاجة اللي تجي مسقمه. هنايا تاني كانوا هاد الخيمات en face، كانوا يبيعوا في les bijoux traditionnels kabyles، les robes، كان النوغا، كان كلش، même العفايس كيما يقولوا تاع عفايس اللي فيهم تكير وتعلقيهم في le réfrigérateur، زعما تاع la Casbah تاع الجزائر، ال monument، كانوا عفايس يهبلوا. المهم لا عجبتكم la vidéo، جمجموا لي يا خواتاتي، فرحوني اذا فرحتكم bien sûr، ودرت لكم على خاطركم، حوست بكم شوية دزاير. c'est pas facile تقعدي شاده التليفون ولا شاده الكاميرا وانتي تفيلمي. واذا جزت على داركم ولا على كاش طريق تحبيها ولا على دار عمتك، دار خالتك، ولا مداريه تجوزي على هاد البلاصه، جمجمي لي يا مدام، ديري لي un j'aime، قولي لي يعطيك الصحه، فكرتيني في بكري، فكرتيني في زمان. هنايا الطريق منا à gauche، طريق اللي تدي لل square، تدي المحكمة et tout. هنايا طريق la wilaya d'Alger، قاعة الموغار. ومن بعد نعاود نطلعكم على la Grande Poste. درتها لكم في الليل la fois passée، هاد الخطرة نديرها لكم في النهار. الخطرة اللي فاتت c'était Alger by night، وهاد الخطرة c'est Alger في النهار. نشوفوا Alger، ربي يضويها علينا ان شاء الله، ربي يحفظ بلادنا، وان شاء الله toujours نشوفوها في العلالي، toujours تكون باهيه بعبادها وناسها، وهي في حد ذاتها toujours شمعة شعله. انا في عيني toujours شعله، وان شاء الله تزيد تشعل كتر وكتر، وان شاء الله يتسقموا الحوال. في chaque بلاد كاين حاجة المليحه والحاجة الماشي مليحه، ربي تضويها ان شاء الله، ان شاء الله تضوى وتتسقم. انا كما قلت لكم، من بعد ربي والديا، فاميلتي، بلادي. بلادي يقول لك هذيك بلادي ساكنة في قلبي ساكنه. كي ندخل للجزائر نحس كي هذيك الحوته اللي رجعوها داخل الماء، كانت خارج الماء عاودوا رجعوها، نحس روحي حييت، تنفست، رفدت هذاك le souffle تاعي، la dose ديالي، عاود فرحت. الله غالب، كل واحد وين يلقى الراحة ديالو. انا الراحة تاعي نلقاها في الجزائر، مهما تكون حاجة، مهما بالك حاجة ما تعجبش حاجة، mais بلادي بلادي. هاي ليك هنايا l'hôtel l'Aurassi يبان من الفوق. شوفوا يعني le style تاعنا تاع بكري. هنا دركا لا يحب تكمل la vidéo، رايحة نكمل طريق نمشيكم هنايا حتى قصر الشعب، هكاك قبل قصر الشعب تيلي ملي هكذاك. لي حابة تحوس تكمل la vidéo. انا فيلميت لكم حتى déchargea لي التليفون وحبست. فرجه ممتعة ان شاء الله، وربي يخلينا بلادنا. bye.